مشاهدينا الكرام، اهلا ومرحبا بكم في الحلقه الاولى من برنامجكم الاسبوعي ضيف فاس نيوز. كما تعلمون النشاط البدني الرياضي التربوي يلعب دورا مهما في الارتقاء بخبره الفرد وشخصيته، وله ايضا منافع كثيره على صحتنا. فالرياضه بمختلف انواعها احد افضل الطرق لتحقيق صحه الانسان، فهي تخلصنا من الدهون عن طريق حرقها، بالإضافة أيضا إلى التخلص من الطاقة السلبية والأفكار السوداء، وتريح أيضا كل أعضاء الجسم. لهذا نستضيف في حلقتنا لهذا الأسبوع لطيفة بالمكي، أستاذة التربية البدنية والزومبا، ستحدثنا عن جميع منافع المتعلقة بالنشاط البدني الرياضي. لطيفة، عرفنا بنفسك. نعم لالا. دونك اولا قبل ما نعرف لنفسي يعني كنشكركم، كنشكرك مدام، كنشكر الطاقم التقني على الاستضافه ديالي للبرنامج ديالكم. مرحبا. وكنشكر فاس نيوز بالخصوص اللي ساحت لي هذه الفرصه، يعني نتكلم فيها على لا ريزون دو ما في كي هي لا زومبا. الف مرحبا. ميرسي بوكو. الوغ الاسم ديالي بالمكي لطيفه، أستاذة مادة التربية البدنية والرياضية، أستاذة أكتيفيتي ديال لا زومبا فيتنس، أكوا زومبا، زومبا كيت، زومبا كيت جونيور، سترونغ باي زومبا، كودوكو فيت. هاد لي زاكتيفيتي اللي قلتهم مور لا زومبا سي دي ديريفي يعني لا زومبا فيتنس، إضافة لهذا يعني لهادشي. جو سوي اربيتر ناسيونال ديال الفوليبول، حاصل على اجازه في الدراسات الفرنسيه، ادب فرنسيه، زائد مؤطره يعني جمعويه تبارك الله، نوتامون ذوي الاحتياجات الخاصه. تبارك الله. لا لطيفه، شكرا. عرف لنا الزومبا، بروغرام ديال الزومبا، وماذا بينا نعرفوا مخترع الزومبا، شكون اللي جاب الفكره؟ بطبيعه الحال دونك لا زومبا واحد c'est une activité physique, c'est un cours de danse collectif يعني inspiré par les pays latino-américains. Le fondateur ديالها او le concepteur ديالها c'est mon prof Beto Pérez, c'est un Colombien. يعني هو مول الفكره، مول التصور. هاد الزومبا لطيفه واش عندها منافع على صحه الانسان؟ Évidemment, comme toutes les activités du fitness, la Zumba, c'est une activité qui vise la perte du poids, il vise la perte des dépenses, voilà, de hautes dépenses de calories, tout ce qui est دورة دموية، يعني tonification musculaire. Et englobe le bien-être. Comme que le bien-être, ça englobe tout, esprit, âme et corps. Très bien. هاد الزومبا لطيفة واش كيمارسوها غير الكبار ولا هي رياضة أيضا كيمكن الأطفال يمارسوها؟ وإلا كانت سي à partir de quel âge؟ بطبيعة الحال لا زومبا فيتنس يعني الحمد لله ne prive personne يعني de sa pratique. نزيد كاع كاين ديريفي اخر ديال لاكتيفيتي زومبا سميتها زومبا سانتا او زومبا جولد. ملي كنقولوا زومبا جولد واحد هذا النشاط يعني ديستيني للناس الكبار، يعني اللي بداو مساكن كيعانيو من بروبليم في لي زارتيكولاسيون، بروبليم في يعني الكاردياك اي تو سا، يعني عندهم واحد لادابتاسيون يعني ليفور فيزيك ديالهم. كاين زومبا سانتاو يعني سي اون اكتيفيتي اللي ديستيني للناس مساكن المعاقين اللي كيكونوا على لا شيز غولونت. وي دونك تبارك الله بيتو بيريز الى تو سيرني. فيما يخص السؤال ديالك، يعني توت لي كاتيجوري داج ممكن تستفد من رياضه الزومبا، نوتامون لي زونفون عندهم ديجا ان واحد يعني لاكتيفيتي ديالهم راه ديجا جو سوي ديبلومي حتى فيها هي، كنت مشيت جبت الدبلوم ديالها من المانيا، سميتها زومبا كيت اي زومبا كيت جونيور. زومبا كيت يعني من 4 سنين وي من 4 سنين 6 سنين، وزومبا كيت جونيور يعني من ابارتير دو 7 ans 11 ans 12 ans بلوتو. بغينا نعرفوا لطيفه كيفاش كيتكونوا اساسيات الزومبا.
بطبيعه الحال يعني كسائر لي زاكتيفيتي دو فيتنس يعني خص تحافظ على التكوين يعني باسكو ملي كنقول لا زومبا سي اون سي اون سيونس يعني سي اون سيونس اللي فيها يعني دي بروغرام فيزيولوجيك بسيكولوجيك اي بيداغوجيك هادشي كامل نازل من واحد لا فيزيون جلوبال واحد يعني فلسفه كبيره كاينه من الفوق عاد من باطق من هاد يعني لي بروغرام بطبيعه الحال خصها تكوين بوك موا انا حصل لي شرف يعني اول خطره درت تكوين في سيتي سور ريميني في ايطالي لوغ ريميني ويلنس واحد ان غران صالون دو فيتنس معروف مونديالمون حصل لي شرف تما درت التكوين ديالي داكور سيتي اون 2015 وهنا في المغرب واش كاين تكوين ولا ما كاينش تكوين افون ما كانش مي بطبيعه الحال يعني اشاك فوا نو لي بروف دو زومبا يعني اللي كانوا كيقولوا لنا لي زين ممبر يعني زين سي ان مو سيغلي يعني كيسينيفي زومبا انستراكتور نيتورك او شبكه اساتذه الزومبا دونك اشاك فوا كتيح لي الفرصه كنتلاقى مع الاستاذ ديالي بيتو بيريز يعني لو فونداتور دو كونسيبت جو نو رات با لوكازيون دو لوي اكسبليكي كو بزاف الناس في المغرب كيبغيو يوليو اساتذه الزومبا ولكن ما عندهمش لا شانس دافوار فيزا يعني فيزا باش فواياجي يعني باش يستافدوا من لي كور ديالك على برا ويجيبوا لي ديبلوم الوغ الحمد لله كنظن يعني وصلت الفكره وريسامون الحمد لله كاين تكوينات في المغرب يعني كتشمل سورتو في سور كازابلانكا مراكش وان شاء الله اوني اون تران دو كول يعني d'envisager واحد لا فورماسيون سور فاس ان شاء الله بيتيتر غتكون في لو موا بيان 9 بيان لو موا 10 راحنا اون كونتاكت مع واحد يعني زوس ملي كنقول زوس يعني زومبا ايدوكاتور سبيسياليست داكور يعني هما الاساتذه اللي كيعطيو تكوين الاساتذه لي فيتور بروف دو زومبا ان شاء الله راحنا اون كونتاكت ان شاء الله بيتيتر يكون سور فاس ان شاء الله ديال لا جولي سوربريز اللي اون بيل سوربريز لا لطيفه ميرسي بوكو حيت زومبا زعما كيبغيها الجميع لا الكبير ولا الصغير ايفيدامون بغينا نعرفوا واش كتساعد على انقاص الوزن évidemment parce que une heure de Zumba ça permet une perte de environ entre les 500 et les 800 calories. D'accord. Alors lorsque tu dis perte ou bien dépense calorique, ça se traduit en perte de poids. Oui. D'accord. وعندها فوائد على تحسين المزاج؟ بطبيعة الحال c'est un travail avant tout euphorique parce que une fois que تبدا l'activité zumba يعني ملي كنقول zumba c'est la musique, la bonne musique latine, c'est les pas de danse, c'est la folie, c'est l'animation, c'est l'euphorie, c'est l'éclat total, c'est étant donné que les pas de danse ديال zumba يعني sont faciles يعني adaptés tout le monde. Il n'est pas nécessaire تكون تعرف يعني تكون un expert في les danses ou là il suffit de suivre. Oui. Il suffit يعني d'être dans le rythme. Alors ça permet la libération les enzymes et notamment les endorphines. ومني كيتبداو تليبيراونا les endorphines c'est le frein كيطيح يعني c'est le lâche c'est on se lâche tout court يعني ça y est c'est la joie c'est la folie c'est ما يبقاو يعني الناس il exprime leur joie بالغوات بلي سورير سي هادشي اللي كتقول لا لطيفه راه بصح حيت انا كنحضر بيرسونيلمون لي كور ديالها فريمون غيان ادير ما ربي يخليك ميرسي بوكو لونور اي هادي شهاده زعما ماشي ما كان زعما ماشي باش نجاملك ولكن شهاده زعما لو بليزير اي تامون لاله لطيفه بغينا نعرفوا واش الاشخاص اللي كيعانيوا من امراض القلب يمكن لهم يمارسوا الزومبا ولا لا بطبيعه الحال في لي كور ديالي كو سا سوا سور تازا كو سا سوا سور فاس عندي ناس اللي عندهم يعني انسوفيزونس كاردياك الحمد لله لو اكس سي كيل دوافي يعني جيري لور ايفور اوكي وبيان سور باش ما نتطاولوش يعني على لي ميدسان على الاختصاص ديال لي ميدسان ضروري خص استشاره بيان سور ان افي ميديكال
يعني ou bien sûr l'avis médical راه il se base sur des tests physiologiques يعني de l'effort تخطيط ديال القلب واحد لامالغام ديال يعني المهم بون ان سويفي ميديكال ومني كنقولوا يعني لي مالادي كاردياك راه فيها بزاف يعني لي زانفاركتوس لاريتمي ايتترا ايتترا دونك او كونترير لي كونسيبت جداد كي انسيتيو على لا براتيك دون اكتيفيتي فيزيك نوطامون الناس اللي كيعانيو يعني من امراض القلب مي لانتونسيتي خصها تكون فابل و موديري يعني وحنا بالنسبه لا جيستيون ديال لي كور حنا عندنا دي تيست هكا يعني ممكن نعرفوا واش يعني لاديبت اللي عنده ان بروبليم في القلب واش يعني راه مزيان او يسوف او بيان يعني باغ اكزومبل شاك فوا ياخذ لي بلساسيون ديالو كاين طرق باش ياخذ لي بلساسيون ديالو نهضر معاه يعني لا فاصون باش كيجاوب واش يعني ريسبير افيك اكسيليراسيون واش يعني عندنا مؤشرات كنعرفوا واش دون سو كا لا يعني كيجيري لي فور ديالو كيريكوبيري راسو فوالا عندنا وي ممكن يمارسوا رياضه الزومبا او كونترير خصهم رياضه الزومبا باسكو رياضه الزومبا سي اون اكتيفيتي tu te rends même pas compte que راك كدير لاكتيفيتي فيزيك tu es en train de dépenser dans l'éclate dans la joie dans l'amusement voilà c'est la folie quoi بغينا نعرفوا الطفل المناطق اللي كتستهدفها الزومبا بطبيعه الحال دونك هذا سؤال ديال العديد من النساء وي لا زومبا فيتنس اي كونسو يعني راه قلت لكم في السابق سي الفيز واحد ليكيليبر يعني كارديو فاسكولير اي تونus musculaire اوكي دونك اون بيرت ديال لي كالوري زائد يعني لو كارديو فاسكولير يعني الدوره الدمويه يعني بور اون ميور سيركولاسيون زائد يعني لا تونيفيكاسيون musculaire donc la perte ديال البوا plus renforcement musculaire notamment le torse, les bras, les jambes, les muscles fessiers et la bête noire le grand droit et les obliques et les abdos. Ouais. Tout parce que le déhanchement ça permet de solliciter la culotte du cheval. Il y a l'endroit فين كيتستوك يعني لا غريس بسهوله كتمشي كتستوكا نوطامون شي لي فام داكوغ ولي فام اللي كيبغيو ينقصوا من الوزن شحال من مره في الاسبوع كتنصح برياضه الزومبا دونك لو مينيموم 3 fois par semaine لو مينيموم ça ne veut pas dire غادي تنقص الوزن يعني اضافه لرياضه الزومبا راه خص الجين دو في فوالا خص يعني فوالا اكزاكتومون يعني يعرفوا الناس كياكلوا يعني ان ريجيم اليمونتير سان ما يكونش ايبر كالوريك يعني الدراسات يعني جديده كتقول لك لا فام ما خصهاش ديباسي 1200 1400 كالوري باغ جور باش يسهلها لا بيرت ديالها وي افيكتيفمون بالنسبه لي سبورتيف يعني اللي يعني كيمارسوا رياضات يوميه اللي بروفيسيونيل 2000 كالوري باغ جور داكوغ هذا ابروكسيماتيفمون يعني باش ما كنا نعرفوا الناس اللي كنتي كتانسبيرا منهم اللي كنتي صغيره اللي كتستوحي منهم الناس اللي قدوه ديالك Oui, on a beaucoup, alhamdoulilah. Donc, depuis mon enfance, je rêvais d'être prof de sport et d'être prof de danse. Là, alhamdoulilah, je vis mes rêves, mes deux rêves les plus souhaités. Donc, بالنسبة للناس qui m'ont يعني inspiré sportivement, je vais citer en premier sans réfléchir لالا نزهة بدوان يعني تحت لي الفرص انني يعني تلاقيتها مرارا وتكرارا و يعني الحمد لله الانسبيراسيون ديالي كانت في محلها سي d'ailleurs qu'il y a une ressemblance merci beaucoup merci c'est un honneur le plaisir est à moi c'est quelqu'un que je respecte beaucoup c'est une femme en or c'est un puits de sagesse c'est une grande source d'inspiration pour moi c'est normal
بالنسبه يعني ارتستيكمون سون ريفليشير جو في دير شاب خالد. داكور. سي لوي كي ا ديفلوبي يعني لوغي ميوزيكال ديالي دوبي مون انفونس بشي لاج دو 6 انا كنسمع الخالد يعني علمنا كيفاش نتصنتوا لي زانسترومون علمنا كيفاش نفهموا في لي كوش يعني الطبقات الصوتيه بريف سي اون ليجوند. بور سكي دونس ما غاديش نخرج على المألوف يعني تو الموند لافو سي مايكل جاكسون يعني هو اللي علمنا لي بروميي با دو دانس ديالنا. الوغ كوم سكيني الغوبوز لا اون بي الله يرحمو لو نوفو يعني لا نوفيل سورس ديالي دانسبيراسيون بيان سور سي مون بوس سي بيتو بيريز. بيتو بيريز وي سي مون ايدول لا. داكور. هو يعني سي ان غران اكزامبل اي واحد يعني بدا من الصفر. سي كيلكان يعني كي سي باتو يخرج من كولومبيا بحوايجو ومشى لميريكان وفرض الكونسيبت ديالو تبارك الله. ودابا يوميا كاين دي زادبت ديال زومبا فيتنس يعني سي دي امريكان دريم كوا عقبه لينا ان شاء الله. لا لطيفه بالنسبه للملابس ديال الزومبا بغينا نعرفوا منين كتجيبهم حيت كنشوفوا البورت كلي ديالك زومبا لي زيسبا لا تونو تو منين كتجيب الحوايج ديالك ديال الزومبا؟ داكور. دونك لو بروغرام زومبا كما قلت لك يعني اون فوا كتولي يعني استاذ اوفيسيال زومبا او مومبر زين يعني في لا زومبا كيخول لك يعني انك توصل بدي سي دي يعني او بيان دي سي دي ديجيتال ولا سور بلاتفورم يعني في السيت ديالنا يعني كنتوصلوا ببرنامج شهري يعني دي كوريغرافي زائد لا ميوزيك كيخول لك انك يعني عطاك دي زوتي دو ماركتينغ يعني ديداكتيك يعني كومون جيري لو جروب كلاس كومون لانيمي. اضافه لهذا الشيء يعني كيخولنا نحضروا لدروس يعني لايف ستريمين مره في الشهر وغالبا كيكون اوركستري باغ بيتو بيريز لو كونسيبتور ديال لو فونداتور دو كونسيبت. زائد يعني لا زومبا فيتنس واحد سي اون مارك اوكي اللي يعني عندها اللبس ديالها الخاص. داكور. يعني اللبس ديالها اللي كيخول لك يعني تتحرك بسهوله يعني فوالا الى هانتوما كي انا كنشوف ديما عندك دي تونو جداد دي جولي تونو. اكزاكتومون ميرسي بوكو. منين كيكونوا؟ الوغ كنديروا لي كوموند من السيت ديال زومبا. داكور. كاين لو غران ديبو كاين في كولومبيا مسقط راس يعني بيتو بيريز. الوغ من تما كيجيونا مي لا ليفريزون ما كتدخلش مالوغوزمون المغرب دونك كنجيبهم لاوروبا وابخي انا كنمشي موراهم نجيبهم اولا الا كان شي واحد لا فامي يجي كيجيبهم ليا. داكور. ميرسي بوكو. صحتك وراحتك. ربي يخليك. وبهذه المناسبه نقدم لك واحد بوتي كادو ان بوتي جيست. ميرسي بوكو. واحد ساك ديال زومبا فيه دي ماشان زومبا. سي تري جونتي لالا لطيفه. ميرسي بوكو. ميرسي سي تري جونتي الله يخليك. مشاهدينا الكرام وصلنا الى نهايه حلقه اليوم. نشكركم جزيل الشكر على المتابعه ونضرب لكم موعدا الاسبوع المقبل مع ضيف اخر وموضوع جديد. شكرا الى اللقاء.